بري اون شارج ايني غدنام نورا كويس دونك نكاون سيتا كان اللي كان لي بروبليم تاع مداكي باسكو هي دي سوليسيون يقلنق البروغرامنا هاد كوماسي دي تزوره سور لي جي ان اين عندنا لونفيرونمون لي جي ان ثنا بلي تيكلتي عدن بلي تسعى بروبليم داكي لاسينيسمون alors que un projet est défendu c'est une station d'épuration des traitements des eaux usées dont أقليم ديني خدمة شوي كادر كلاص l'entreprise كاع يكترياليزينا كاع دونك نكونو ثنيا انسي كوماسين باش تخمم لا كوليكت لو كرو كوليكتور راه خدمنا كوي تخدم دايرنا كلا بادوا عندك كلا البارك لا ميري يكسرني دونك لو ثنانسي فغانا ديمارين لا كوليكتا كاينين سنه يثما فوالا ديماري جوست داكيك بوزاروال دونك نوثني غير غورس نقبو لي زوتوريتي كاع سي في لاسومان الور نوثني غورس نقبو يحبس داير دونك نكون ان شاء الله من عدا ساسرا ذا منو غنا غنزوارو باسكو ديجا الا قاسنيني بلي اقبو يكون ماسي تسينا كلاص كاريكي كلاص ورتينا ريكي سيا كيما راه نروح بيان سور كسينا الماديين دونك واش نقرا باشو درنوني نوتر انفلوب ne serait-ce que même la PC est contribue malgré aux زمرنا درنا كرا مي انا وتفوسنا في طابله باش او موا تقربنا لذاك دونك بروبليم كاع لاسينيسمون ثاني فور دو بروجي اش تقولنا دونك كون يتسدانا راه ميم با اين انا لي دونجي كاع نو سات لا ديرنيير فوا في لي فيلاك الكتريك دونك سي ان دونجي انا ديجا تصافت كل ويك خدم ميم هذا دونك نكونيا اون فالي بروندر اون شارج انظر لي سيرفيس كونسيرني ان شاء الله اي بوركوا با وتنخدمنا راه دون مانيير سيكوريزي لي كابل كاع او ميم طون ويديك ساينا راه ميم تريسيتي ايور فنان دون دي زوندروا ايزولي اثنتاعاون لا ميري واش نتخلصي بوطوان وهذا وين تريسيتي ماذي خامس دونك نهضر داني في لا جوناس لاعب هذا يقارن مساكيت دونك باش هذا يروح هذا غرق يساون إلا قضي كر الصباح زيكا في 6 سنة في 5 الصباح باش هذه رجل بوس هاتي وتكسي قال ماديين نكوني نادي واشو قدس قريبة راه لي زيتابليسمون سكولير كاع اون فا ايسيي او موا دو ريكوبيري لي كراليتي راهي قلنا هنا ضل حافظ ديجا ذا نشري قال بو ذا في لسان القران دونك اسيفا كاع ودي الولايه كاع اث كاناليزين باش هاد ريكوبيري كراليتي راه دينا نو سيريس كدا تخمم لي كونستركسيون دي زيكول que ce soit le primaire ou les CM spécial نوثني au lieu كتش كاع بيسر ذا كينيا هذه خمد الله فات تقشيش هذه يوضورو طار اللي كل الور كو زمر ذا تخمض شاك فيلاج تخمض ان بيسي مانيس هذه هو راه شي سوت خصنا راه بروبليم لان الدغنيه اون فا كري دي زونتين ادمينستراتيف عندنا نقرب لادمينستراسيون غو سيتويا لان نخدم دي سونتر دو سونتي دو بروكسيميتي او نيفو دي فيلاج او مولع في ذم قران اوليو كو هذه راح تسوي مثل لا فيل باش هادي وتي سكنيتنا كرا دونك هادي الحاجه زاتس ذاك ساعه وندينا كينيا هاد جريم دوكاني ود كملنا يني قيمان ويعطيكم الصحه الور يوم كانت زوطين فلاس الكوتي سبور الجماعه كنا ندير كوماسي كوقفو كان الصلاه ديالنا كوقفو سمعنا سالي مارتير مالوريزمون تعلم بلي سي لو بروميي ستاد قالوا ولاين في كيث ابري بنا على واش نين في كيث زرتهم كي كوغال زرتهم كي كوغال توروري توقف المرا خملا زدت شويه لي تريبين دين كوتي فنان البطيمات ندير لي فيستيار العاليه فنان البطيمات يوغال الصاد هنا ينقص لكن تم زوروت سي سناين اقفو وكي وندي يهضر لكم زورا كي ان كرون شامبيون سبورتيف سي ان كرون سبورتيف يسوفا لي شامبيون دالجيري دي سوفا وكي وندي يهضر لك كتور يمكن تشوف هذا شامبيون دالجيري هاك دياوي الشيعه هاد الاميري غاسكرم بوست كاسيت ماشي اللاعب واقع كزمر راسك على ابارتمون زمر راسك على طوموبيل دوبل هكا كير يقولن لي سبورتيف هكا كير يقولن ولاش المعاونه فاثني عاون اثني اني لي ديدس اثني عاون سيدري من نعاون الماتيريال شاك فيلاج يستاهلن الاستاد نخدم الاستاد شاك فيلاج انا كارتي يستاهل نوصل سبور نخدم إذا شو الجماعة كنسقى لكن أنا نقول لك سيدي وتعرف قدرك الله صلاة قلدقلن وما الحجر مزقلن وما الصدر مزقلن ماشي 6 شهور 7 شهور نوال أتلا صاني الدرم سا تفي با تحواجمت
الكوتي سيكوريتير لا سيكوريتي والله ردت فيها فريده قلع عزيف لا روت ناسيونال المد سميت ناريكي اطروحها بيوت كوادار لاني كارتي يقف زات لابوليس تقعد على عداسين السنمت لي كارتي زات لابوليس حقر بر تقعد على عداسين ما باس مانا يعرني لابوليس ريالين زياده نقفو باغ اكزومبل لونسيان فيل تيفريز سيدي علي ما الى وامك بلوس لي تيليفون لا كومينا بكوت على التليفون هذه اللي هي ونساء اموضي تفرع من باس واش ريسيو لي لومبيلونس هذه يروح هذه ساكوي قوم داكويز ناك الجاري ساكي ديرونجي في الوحده في ساعتين الصباح مي كون يساعد تليفون تلاقي يساول يولو تيديرونجي تليفون دعني بور تو الموند صافي بارتي لا سيكوريتي دعنا تليفون ليكليراج بيبليك كون هناك الزنقتين قوقمو والله تسكو ضد عدي صله وشو باسكو لا استفاد عدي ضدك شمل 5 متر 3 عارك مي كنت لي تفات او موا تلا لا سيرفيونس لانت لي روند هذه يقعد يول مي مثل تفات عدي نورمال غورنا انوتر كذا يعني لا سيكوريتي يمكن 35 سنه لي بومبي 35 سنه تاع لي بومبي خدمه كريس كوسن نقي يقبو ذي شو ذا قراس يا ربي لعنيك وتسوى لنا رك وسن السوق تزرم الكازيراني ذات تزرم السوق كفوان بكيف لاش راه يسيو ظنون بروسنا كمين المدهري كاين المدق نكون ان شاء الله لو بيتنا وين البوست اللي لا ينقل عزيف اثنى الدي ودنا له ذاك يون الزيتون هذا كيلون بيلوس ان كاميون ان شاء الله عليك يا ربي هذه عاس الترونسون ياكي ان شاء الله مضبوطين في العنق اقلا يدون لكن يون اسن قارو كنا قلا نسديون غور ونسيو نفوس افوس نظنين الكونويه ما نعدى الكونويه ونعدى ورا الكونويه ماشي يكون راه يفوتنا في منال سعدي من يعطيكم الصح كولتور اكو لاغريكولتور التزويره كي ليكونومي نكونيا البروغرامنا نانسكرير نعاون نونكوراجي لانفستيسمون في الدومين كيا امك اسني سهيل لي بروسيدور ادمينستراتيف توجور اقولن اين يعني لي بروسيدور ادمينستراتيف نكونيا ما نعدا يديتي لا هو كي بروبليم لأن توجور في الدومين كيا نعاون لي زانفستيسور يقلان ديجا انستالين او نيفو لا زون لا حراش ام كيف نعاون باش نخدم ايفر ماشي لا كاميون سيدو صافي السلعه نسنا تخسر البريد اي يعني ديالنا حريش لا كولتور تاع الماكويت لا بيبليوتيك يخفو مي فيرمي يونور تيسين يونور كزران ديتلا ونكونيا اتيدنار اسنلدي نخدم لي موايا داخل ايوا كان الغاشيه كويت ديجا نخفو ركازن باران هاد روحنا تغرندينا ذافلنا كل موايا ديالين الاز داخلني ومام طون ما نخدم لي زانفراستركتور كي نكا نخدم ديالنا دي صال نا ميزون لا كولتور لا بيبليوتيك نخدم دي ميزون دي جون لي جون ديالنا اشتكي ديالنا الا يونوغور اثنو سيس نسنقص الطو شوماج بتخمر لي زانفراستركتور كي اوتوماتيكمون سيركوريتير الغاشي نعاود الجبال تحرير القبو بارتي افلان والله الذي ثقتوا على رزقي والله اقسم بالله ثورة الحزب تاع التحرير الوطني يعاود ونيفو دقبو داير قزل ديك شمال داروا تفنديل عائلة ثورية يكتب الحزب ثورة كل يوم كي يصير داروا قبو pour un changement total ولاش اين يكون يشغل هناك عقلي ذكي ضريعك لي بروبليم ضريعك هناك بلا انا سيتير دويهن نغويهن نغويهن على ما شكلن ذكي على ما شكلن بيهن على ما بوزروال على الماضيين على الماضيين نكون يخص كان شطوح الوقت عامين ان شاء الله ونعاود قبو ونعاود قبو لا جونا ساقيه اللي طلع لنا كاوريا عقلي جيد ون تمام اكنا هذا او الخدمه شريك وصل دقيقه باباريوتي ماشي تخدم تدور قالت اليوم اسكا صبحت ساعه كلش ان شاء الله يا ربي عقلي جيد ون
اقليدي زوين اقليدي زوين المجد والخلود لشهداء الإقرار. تحيا الجزائر. تداسي لن هذا ولا تداسي لن يعني مشهور مليح مليح الصورات خدمت ولا شخاب ومش عينا الشهيد دقي او قرني اما تقرني لاني خامنيش عن سين شهداء ولا شخاب او قرني اما تقرني او عن شهداء او سيك توقيت بس ميقلا لبومبارد ماجير بس ميقلا لبومبارد ماجير بس قال عليه جير بس ولاد الخلاف بنت الحسن وجينيرال ما يقعد يموت يقعد يجي قيمة رمضان تناكو الحبس المايو أنا قراني من شهر سكت أنت في نار ليش غير وقام سنة أخلا روز مثلا ظلم كل شوي نول جناسين كل شوي نول أما الله تدرس الليل الوطن ملح من تموت ملح أني مزورا سن أني قاعد لا تورع كيف اسمي ثلاثين خلينا إلى خلينا نطلق دين استان فيلاج دو فيكتيم دي غير خلينا نطلق دين يا دو بلاكيك لانديه خمس استان فيلاج دو فيكتيم دي غير إذا المال لا بلاك نيو كلية أرسا ولاش نورمالمون يعني الحقيقة تريكون يعني الحمد لله إني أقدر يكونهم ونريكون يقنع نعترف بكم بلي كنحضر بلكم شيء كابن مجاهد فوالا وسير شد ثقيل على بالي شحال يسعى شهداء ولاش نعرف عقلي قراوان نكي زدار ثقيل ماشي زوخا ادخل ما بلاك فوالا ماشي ديما راضن اشحال شهداء يسعى هو الخماس تال دقيق استل ماشي المعلن استل انا عندي الشهداء نونا كنخدم هذاك انا عندي يا شيخ كبير يعني مو غارة افوراج قصا ما شطدو وحوايج مالنا الحكومه اللهم حوايج مالها نسال الخير تحيا شهداء ولا في شهداء لو كان ماشي المجاهدين وتيلي غارة ودهدر غارة والله على كل حال نتيجة تقول باركي كي يقرحي الحال في المرتقي صورتو أقبو نظري الله سوما مسقارا كان دير قزن موسم في المرتقي لا المجاهدين كيف اللي كوندانا مور ويهذل وان يقول هذا لو كان يقموت أخيرية لو كان يقموت أخير ولا يوالد الدرويش الحبس أكون عاهدة ودا ونخدموا شي قلقت والسلام عليكم وجزاكم الله خير.